الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله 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 عليك يا محمد. الحمد لله. روح يا شيخ، ربنا يفتح عليك. شكرا. روح يا شيخ، يا رب اسمع يرفع الاذان بصوتك كل ما افتح الراديو ولا التلفزيون. يا رب. امنيه امنيه. يا رب يا رب يا رب. استنى استنى.